وين هالحية؟ يه. وين شفتوها؟ هان مكتوب من بين الحجار. طلعت من الحجار واقفة مش ميتة؟ لا عايشة عايشة. هاي؟ عايشة. والله. هاي المحلاها بتجنن. تعال امسك، تعال شردة شردة شردة، امسك، تعال تعال دشرها. ماشي لا تشرد. ايوه من وين طلعت؟ تعال. هي من بين الحجار. من هان؟ من هان هيو. كنتوا تلعبوا football؟ هيها من هان طلعت. لا. عادي تخافش، بس دير بالك تمسكوش الحياة يا. طيب. سريعة. هات. لحالكم تلعبوا؟ لحالنا. طبعا هاي الحية دير بالك، هذا المرة الثانية بلاقوا في المنطقة هاي، مزبوط؟ طيب ديروا بالك. لك كمان عربية طويل. كيف؟ لك عربية طويل. العربية مش كيف تعض. شو؟ هذه مش سامة الحية، بس انتبهوا ما تحاولوش تمسكوا اي حية، اي اشي بتشوفوا بترنوا تلفون علي. طيب؟ طيب. شكله انه في فراخ منه هذا. هذا بيجي من النوع المخطط حلو. أنا اللي شاف الحية فيكم؟ أنا. أنت؟ ضلت واقفة هان؟ ما شردتش؟ لا. طيب يلا ديروا بالكم. باي.